اميراتي والامراء ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. دايما رايحة انا معاكم. شكرا لكم على التعليقات ديالكم الايجابية، شكرا على الانتقادات ديالكم، شكرا على كل شيء، شكرا على الانتباه ديالكم، شكرا على كل شيء ديالكم. كنقول لكم كنبغيكم بزاف، ريحانة كتبغيكم بزاف. اش غادي نقول لكم، ما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. المهم انا باقا كنحط لكم الفيديوهات ديال المغرب، بما ان انا جيت لبلجيكا، ولكن كنحط لكم الفيديوهات ديال كنحط لكم الفيديوهات ديال المغرب، لان في المغرب ما كنتش لقيت كيفاش نحط لكم فيديوهات، لان كان عندي مشكل ديال الانترنت، وهذا هو السبب ديال التاخر ديال الفيديوهات كاملين ما حطيتهمش. المهم اليوم غادي ندير معكم ال vlog اللي كان في المغرب. طبعا غادي نكمل معكم الفلوغات ديال المغرب، ما بغيتش نفوت عليكم تشوفوا بزاف الحاجات اللي دوزتهم. يمكن تاخذوا افكار من عندي، يمكن بزاف الحاجات تاخذوهم من عندي، تعرفوا فين تسافروا، فين تمشيو، les restaurants، البلايص، الحاجات هادي. المهم تاخذوا كفكرة. كنتمنى تشوفوا السلسلة ديالي كاملة ديال الرحلة ديالي في المغرب، وكنقول لكم شكرا وخليكم معايا في هذا الفيديو ديال اليوم. جينا نتغداو في المطعم ديال النجمة اللي موجود، اللي كاين في طنجه في شارع النجمة. معروف هذا ال restaurant، صراحة زوين بزاف، وكيديروا الحوت، كيديروا بزاف د الحاجات، ولكن التخصص ديالو اللي هو اللي بغى ياكل الحوت، صراحة الحوت عنده غزال واعر واعر. المهم جينا كلينا هنايا، كلينا البايله. شحال هادي ما كليت البايله، ما نعقل عاقل ما. ايوا هادي هي البايله ديال النجمة، صراحة واعرة كتشهي. البايله البايله البايله، يا سلام. القيله بصح ديال البايله صراحة واعرة. شحال هادي ما كليت البايله، واعرة صراحة واعرة. وجينا يا البنات نتفكر انا بعدا هاد البلاصة، جيت نتفكر فيها الايام ديال المراهقة ديالي، والايام ايام على ذكريات عندي في هاد البلاصة هادي بالضبط. الناس اللي كيعرفوا الرميلات والبلاصه اللي كتكون فيها البصاره والشوا وداكشي، عندي ذكريات المراهقة ذكريات المراهقة في هاد البلاصة بالضبط بالضبط بالضبط. والاصدقاء ديالي القدامى غادي يعرفوا علاش انا كنهضر. وجينا ناكلوا البيصاره البيصاره البيصاره، جبت الراجل ديالي ياكل البيصاره في الرميلات. الناس اللي طنجاوه كيعرفوا الرميلات فين جات، يعني احسن بلاصة صراحة غزاله. صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين، صباحكم مبروك. ولا خصكم تعرفوا فين انا دابا حاليا. المهم البارح ما بغيتش نصور لكم بزاف د الحاجات حيت كان الظلام الليل، مشينا لشي بلايص اشقار، مشينا رميلات، عشينا تما، ولكن ما كان غنوريكم غير الظلام غير سلس ما كاينلاش. المهم انا دابا عرفتوا واش كتبان لكم المحطة ديال القطار، غادي نمشيو لشي واحد البلاصة جات هكذا غير مفاجاة، غادي نديكم معايا حاليا بلا ما نقول لكم حتى نطلع لل train، ديك الساعة غادي نقول لكم فين غادي. كي دايرين نتوما، كي صبحتوا بعدا؟ عرفتي ما كاين جري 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 حتى قربنا المحطة وانا نقول لهم واو عرفتي نسيت ال ticket، داروها اويلي نسيت. ولكن صراحة ملي جيت نشوف لقيت ما نسيناش ال ticket. شوف الدفران طار كلشي، هاد المرة طاروا لي بالزربه، بقى هذا وهذا كلشي طار. المهم دايما كانت هاد المهم كنتفكر اسماء بيوتي حتى هي كتقول المهم، ما عرفتش وقيله كاملين حنايا اليوتيوبرز لاصقه فينا هاد المهم. صراحة يا البنات يا الشباب كنفتخر ملي كنمشي شي بلاصة وكنلقى. ال top وهاد الروعة قدام راجلي وقدام عائلة راجلي وقدام اي واحد. كنفتخر باني انا في محطة طنجه، محطة ديال طنجه للقطار بهاد المواصفات وبهاد الجمال وبهاد الشيء هذا. صراحة طنجه ولات top top top. يمكن الناس اللي عايشين في طنجه ما غاديش يحسوا، ولكن حنا الناس اللي تغربنا واحد المدة ورجعنا للبلاد لقينا تغيير كبير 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 كبير. طنجه رجعت من احسن المدن المغربية، من صراحة من كل شيء ما شاء الله، من les cafés، من كل شيء من كل شيء من كل شيء. انا تبهرت بطنجه كيفاش ولات. الحمد لله رجعنا. اول حاجة هذا القطار ديال البراق سهل على الناس بزاف د الحاجات. لا الانسان يمشي يصايب وريقاتو ولا السفر ولا سهل اكثر. ولينا صراحة اش غادي نقول لكم، فعلا المغرب تخدم عليه بزاف. يعني يمكن الناس اللي في المغرب ما غاديش يلاحظوا، ولكن حنا الناس اللي بعادين راه لاحظنا. هاد احنا وصلنا، غادي نقول لكم فين وصلنا. حنايا في مدينة سلا، جينا عند la famille ديالنا، العائلة عائلتي. هذه بنت خويا اللي معايا هنايا، وراجلي جالس كيضرب في الجيتار، زعما راه فنان هو. المهم انا غادي نضرب لكم الجيتار غير تسناو. المهم اليوم غدوزو معايا النهار في مدينة ديال سلا والرباط. انا جيتكم يا ناس سلا والرباط، كاين شي ترحيب. مرحبا بنا عند شيماء. حنا اليوم جينا عند شيماء ونجلاء وجينا عند الحاجة الدار الكبيرة. جينا عند الحاجة اليوم، جينا ندير له هادي اللي كتعرف اللي كتقني. ايه بس شوية كمان كويس. يا صار له زمان ما عزبت عليه. كورانيز مو بالسون يا فقد مرونة. تغني كمان؟ نو. غزالات ديالي والاميرات والفنون ديالي، انا اليوم غندير لكم شتي، انا اليوم غنغني وغندير الجيتار غنسبتكم نتوما راكم عزاز عليا بزاف. سمعوا شتي حياتكم كلها ما سمعتوش الموسيقى، ولكن الموسيقى ديال هذا النهار spécial خاطر اوف خاطر الناس ديالي. سمعوا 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 النوطات. عرفتي اللي يضحك فيكم اش غندير فيه؟ المتتبعين والله ما تقولوا داكشي واعر، تنتفاهم معاكم. تتذكر هذا اليوم شافت واحد قمر. بتذكر انا يوم شفت القمر قلت هذا مش قمر ابد، يكون هذا قمر، اكيد في ناس تانية هي قمر. لقيت زوجي هو القمر، القمر جاته غيره. مشان شو؟ مشان لقى اكو قمر احسن منه. بهذا الليل ما شافت واحد يوم واحد ليل اكو اثنين الحرب مع بعض. ليلي طويل ما عنده نهاية وما نعرف شنو حتوني سمعايا. حبابي غياب وانا مع المكتاب نقصي العذاب. وهي ناري اي اي ناري. لا تغتلي نجلة، هي تغتلي. عجبان ليكم فهاد الصوت الرنان، واعر ولا ما واعرش؟ صوت عذب ما شاء الله. الصوت العذب اللي يدخل فيكم ويضحك عليا راه انا ما نعرفش نقول لكم شنو غندير ليه. ما تضحكوش. حيت هما مغنيين ديالهم تيعاودوا. نعم الا كانت انا تقلي باش نحط. مرحبا بينا عند الحاجة، مرحبا بينا تبارك الله، رحبات بينا ها تبارك الله. شكون اللي طيب؟ خالتي عزيزه. عزيزه تبارك الله عليك يا عزيزه. عزيزه ها انتم كيفاش ها الطبق ديال عزيزه، صراحة رائع غزال. ايوا هادشي كيحمق. سلام البنات الغزالات، حنايا جينا دابا للرباط. كتعرفوا الرباط؟ شكون اللي ما يعرفش الرباط؟ الشمس كتضرب فيا. جينا للودايه. جينا للودايه، غنساريكم معايا في الودايه، من بعد غادي نمشيو للصومعه ديال حسان وغنمشيو لباب الحد. شكون اللي كيعرف باب الحد؟ المهم الناس ديال الرباط راني جيت عندكم ومرحبا بيا عندكم ان شاء الله. يلا كاين شي ترحيب ناس ديال الرباط. المهم ناس سلا وناس الرباط كنعطيكم تحية من هذا المنبر. المهم غادي ندخلوا دابا، الشمس كتحرق، غادي ندخلوا للودايه. شحال هادي ما جيت للودايه صراحة غزاله كتحمقني، ما يمكنش نجي للرباط وما ندخلش للودايه. المهم غندخلوا للودايه وغندخلكم نتوما عارفين، ندخلوا معايا صافي. يلا. وطبعا يا البنات اكيد تجي للرباط ما يمكنش تمشي لصومعة حسان اكيد، ونمشيو نزوروا القبر ديال الملك ديالنا الحسن الثاني الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. اكيد جينا الزيارة ديالهم، شفنا حسان، جينا دعينا لهم بالرحمة. القبر هنايا ديال الحسن الثاني، الملك ديالنا الحسن الثاني والملك ديالنا محمد الخامس الله يرحمهم، والامير مولاي عبد الله، مدفونين بالثلاثة في نفس المكان. دعينا لهم بالرحمة والمغفرة وطولة العمر للملك ديالنا، والله يعطي له الصحة ديالو، والله يشافيه لينا يا رب يا رب، الله يشافيه لينا ويرجعو لينا بألف سلامه يا رب، الله يطول له في العمر ديالو، والله يطول في العمر ديال الامير ديالنا مولاي الحسن ولاله خديجة. كنتمنى يا ربي الشفاء العاجل للملك ديالنا، راه القلب ديالنا معلق معاه. كيمرض هو بحال اللي كيمرض الاب ديالنا، وكنتمناو له يا رب الشفاء العاجل يا رب يا رب يا رب، والله يرحم جميع اموات المسلمين. وشكرا لكم على هاد شكرا لكم على المشاهدة ديالكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة ديالي، وكنقول لكم bisou كبيرة من عند ريحانة. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، ونتلاقى معكم ان شاء الله في ال vlog اللي مور هذا ان شاء الله باذن الله.